عن ابن ثابت وعبد الله بن رواحة. جان الحي كالذهب المصفى صبيحة ديمة يجنيه جاني. نزير كفيل من فرقة حسان بن ثابت. قال الإمام الشافعي رحمه الله: نعيب زماننا والعيب فينا، نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بدون ذنب، ونهجو ذا الزمان بدون ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا. يوسف حسن من فرقة عبد الله بن رواحة بالألف. إن الأمور إذا انسدت مسالكها، إن الأمور إذا انسدت مسالكها، فالصبر منها يفتق كل ما ارتججا، أخلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته، أخلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته، ومدمن القرع للأبواب أن يلجا. محمد أنس من فرقة حسان بن ثابت. قال الإمام الشافعي رحمه الله: جنونك مجنون ولست بواجد، جنونك مجنون ولست بواجد، طبيبا يداوي من جنون جنوني. محمد ياسر من فرقة عبد الله بن رواحة. قال شاعر الصحابي عبد الله بن رواحة رضي الله عنه: نجالد الناس عن عرض فنأسرهم، نجالد الناس عن عرض فنأسرهم، فينا النبي وفينا تنزل السور، وقد علمتم بأن ليس يغلبنا، وقد علمتم بأن ليس يغلبنا حي من الناس إن عزوا وإن كثروا. محمد أنس من فرقة حسان بن ثابت. قال الشاعر سموأل بن عدية: رسى أصله تحت الثرى وسما به، رسى أصله تحت الثرى وسما به، إلى النجم فرع لا ينال طويل، هو الأبلق الفرد الذي شاع ذكره، هو الأبلق الفرد الذي شاع ذكره، يعز على من رامه ويطول. الناصر من فرقة عبد الله بن رواحة. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها، وتبقى المعاصي والذنوب كما هي. كفيل من فرقة حسان بن ثابت. قال أبو تمام هذه الأبيات: ينال الفتى من عيشه وهو جاهل، ينال الفتى من عيشه وهو جاهل، ويكدي الفتى من دهره وهو عالم، ولو كانت الأرزاق تجري على الهجا، ولو كانت الأرزاق تجري على الحجا، هلكن إذن من جهلهن البهائم. من فرقة عبد الله بن رواحة. ما مر ذكرك إلا وابتسمت له، ما مر ذكرك إلا وابتسمت له، كأنك العيد والباقون أيام، أو حمى طيفك إلا طرت أتبعه، أو حمى طيفك إلا طرت أتبعه، أنت الحقيقة والجلاس أوهام. الفائز بالمركز الأول في المسابقة الأخيرة هو حسان بن ثابت، والفائز بالمركز الثاني عبد الله بن رواحة. بارك الله فيكم.